زار رجل أخا له في قرية أخرى، فجعل الله على أرصد الله على مدرجته ملكا، أرسل الله تعالى ملكا في صورة رجل فوقف على مدرجته. المدرجة مثل مدرج الطائرة، هو الطريق، فوقف له هذا الملك، هذا الرجل في صورة رجل. ثم سأل هذا الرجل الذاهب إلى أخيه الزائر له، قال: إلى أين تذهب؟ قال: أنا أذهب إلى صديقي، إلى أخي فلان. قال: هل لك من نعمة تربها عليه؟ هل لك من حاجة إليه؟ أنت ذهبت مثلا لأجل أن حاجة من الحاجات، تستدين منه مالا أو تسأله عن شيء أو ترد له نعمة، هو أحسن إليك فتريد أن ترد له زيارته. هل لك من نعمة تربها عليه؟ هل لك حاجة إليه؟ قال: لا والله، غير أني أحببته في الله، أنا أحبه في الله. فقال له هذا الرجل اللي هو ملك لكن في صورة رجل، قال: فإني رسول الله إليك أخبرك أن الله قد أحبك كما أحببته، أن الله قد أحبك كما أحببته. يقول الله تعالى في الحديث القدسي: وجبت محبتي للمتحابين في والمتزاورين في والمتجالسين في والمتباذلين في. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم للرجل الذي سأله، قال: يا رسول الله متى الساعة؟ قال: ماذا أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها كبير عمل غير أني أحب الله ورسوله. قال: أنت مع من أحببت. يقول أنس: والله ما فرحنا بشيء كفرحنا بهذا. يقول أنس: فأنا أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحب أبا بكر، وأحب عمر، فأرجو أن أكون معهم يوم القيامة. أنت مع من أحببت. 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم عليه الصلاة والسلام قال: ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. يعني حتى إن تفرقا وسكن هذا في بلد وهذا في بلد، إلا أنهما لم يتفرقا لمشكلة مالية بينهما ولا لخلاف أسري، ولا، إنما فرقتهما ظروف الحياة، فهما اجتمعا على المحبة في الله، ولما تفرقا وكل واحد منهما يحب الآخر ويدعو له، وهما يستحقان أن يكون يوم القيامة في ظل عرش الرحمن جل جلاله.